الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي أرسل رسوله شاهدا ومبشرا ونذيرا. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. يا من خضعت لعظمته الرقاب، وذلت لجبروته الصعاب، ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، وما أطعناك حق طاعتك، وما دعوناك حق دعائك، وما رجوناك حق رجائك، وما عظمناك حق تعظيمك، وما خفناك حق خوفك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك يا إلهنا بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه، وجعلت الفصيحة العربية لسانه، فقلت يا أعز من قائل، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. إلهنا، إلهنا، سيدنا،
خالقنا ورازقنا. اجتمعنا من أماكن متفرقة وقلوب شتى، منا الطائعون منا المفرطون منا المذنبون منا التائبون، وفينا الصغير والكبير والنساء والأطفال. جئناك نرجوك ولا نرجو أحدا سواك، ونتوكل عليك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وداعا شهر رمضان خير مودع ودعناه، وداعا شهر رمضان خير مودع ودعناه. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك، اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا وقفنا ببابك، نحن أذلاء إن لم تعزنا، نحن أشقياء إن لم تسعدنا، نحن ضالون إن لم تهدنا، نحن فقراء إن لم تغننا. اللهم إنا نسألك التوبة قبل يوم القيامة، قبل يوم القيامة، قبل يوم القيامة، يوم الحسرة والندامة، قبل أن يقول المذنب المقصر يا حسرتاه، ويقول الكافر يا ويلتاه، ويقول الشيخ الكبير يا شيبتاه، ويقول الهالكون يا ليتنا نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك، واجعل مآلنا إلى جنانك، وأعذنا من عقوبتك ونيرانك. أنت ملاذنا إذا ضاقت بنا الحيل، وملجأنا إذا انقطع الأمل، يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصائمين، يا من ليس معه رب يدعى ولا ملك يرجى، يا من لا يزداد بكثرة السؤال إلا كرما وجودا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر، اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، إيمانا واحتسابا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لمن قام معنا في هذه الليلة المباركة، ليلة 29 من شهر رمضان. اللهم اغفر له ولوالديه، اللهم اغفر له ولوالديه، اللهم أسعده في الدنيا والآخرة، اللهم أسعده في الدنيا والآخرة، اللهم ارزقه من حيث لا يحتسب، اللهم جنبه الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم اجعله قرة عين لوالديه، اللهم اجعله قرة عين لوالديه، واجعله يرى من أبنائه ما يسره. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد المبارك ولوالديه، اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد المبارك ولوالديه، ولمن سعى في بنائه، ولمن سعى في بنائه، ولمن أمّ المسلمين فيه، ولمن أمّ المسلمين فيه، ولمن قام وصلى فيه، ولمن
لمن قرأ كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. اللهم طوبى يا إلهنا لمن سبقت له منك الحسنى وزيادة، طوبى يا إلهنا، طوبى يا إلهنا لمن سبقت له منك الحسنى وزيادة. نستحي يا إلهنا أن ترد أيدي عبادك صفرا، نستحي يا إلهنا أن ترد أيدي عبادك صفرا. اللهم ما قسمت في هذه الليلة الشريفة المباركة من خير وعافية وصحة وسعة في رزق، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت فيها من داء وسوء وبلاء وشر فاصرفه عنا وعن المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل ما أنزلته علينا من مطر شفاء لما في قلوبنا، اللهم اجعل لما أنزلته علينا من مطر شفاء لقلوبنا مما حل بها، ونموا لمزارعنا مما أصابها، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.